هي البيتزا. نروحو كيف كيف نديرو بيتزا تكون healthy. راح ندي هاد les yaourts nature، انا عندي هذا، نتوما تقدروا ديروا واش تحبوا. راح نزيدو لها حبه تاع البيض ونديرو قسم غرفة تاع زيت زيتون، نزيدو شوية تاع ملح ونخلطوهم كامل كيف كيف. نزيدو قسم فنجان هكاك تاع الماء، وباينه راح نوتيليزيو farine لازم تكون complète. La première fois نطيب بيهم يعني farine complète. وقبل ما نزيد la partie الاخرى تاع la farine راح ندير لها خميره. نواره نواره يا بنت الحارة، ونخلطوها. C'est tout à fait normal، راح تبقى لنا العجينة شوية تتلاصق. Après نغطيو عليها ونخليوها تريح. هكا نكونوا كملنا la pâte تاعنا. دوكا نروحو نوجدو باش نزينوها كي توجد. راح نسحقو fromage râpé، هذا ال gruyère، وباش البيتزا تاعي يجيو فيها شوية les couleurs راح ندير هاد الفليفلات. عندنا هاد ال orange، عندنا هاد les jaunes، وعندنا هاد les rouges. وبينما ما كاش بيتزا بلا موتزاريلا، alors رايحين نرابيو شوية موتزاريلا نحطوها هنا. نسحقو تاني شوية fromage blanc، و bien sûr ما ننساش thon. دوك تحبوا ديروا le poulet، تحبوا ديروا la viande hachée، كيما تحبوا. انا راني حابة ندير thon، هاوليك thon تاعنا. دوكا نبريباريو la sauce tomate تاعنا. انا هي واجدة عندي، mais bon نتوما كان ماهيش واجدة عندكم بريباريوها. ونجيو نديرو الحيحيه تاع البيتزا. المهم هادو واجدين، توجد البيتزا برك ونجي نحلها معاكم. هاي ليك la pâte تاعنا après ما خليناها تريح شوية، وراح نديرها فوق هذا باش تجيني سهلة نرفدها منه. نحلها غير بيديا بالعقل، لازم تكون عندكم la patience. نبداو ب la sauce tomate اللي خدمناها في الدار ب les produits تاع برا. ريحتها شحال راهي بنينه. وراح نديرو ال thon تاعنا، نديرو هاد les dés تاع فروماج، غير اختك شوية، غير اختك شوية فليفلات هادو تاني نديرو منها تاني شوية. ال gruyère تاعنا يمدلنا بنا بزاف شابه، en plus يدوب. والطبقة الاخيرة راح تكون تاع الموتزاريلا. وهكا les pizzas تاعنا يكونوا واجدين، نحطوهم في السنيوه وندخلوهم في ال four. كي يخرجوا ان شاء الله نعاود نوريه لكم. Bye bye.